بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم. كلمتنا لهذا الأسبوع عن أفضل شهور وأبركها، ألا وهو شهر رمضان. في شهر رمضان يقوم الإنسان البالغ الصحيح بدنيا بالصيام، وذلك فرض من الله تعالى، وهو ركن أساسي من أركان الإسلام الخمسة، والذي لا يجب أن ينقص. الصيام هو الامتناع الكامل من المسلمين عن تناول الطعام وشراب وسائل المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. هو شهر الخير والثواب المضاعف والاستجابة للدعاء. هو شهر به ليلة مباركة ألا وهي ليلة القدر. هو شهر القرآن الكريم، حيث يحرص المسلم على ختمه أكثر من مرة. هو شهر صلاة التراويح التي تقوي العلاقات بين العبد وربه. هو شهر صلة الرحم وشهر الإحسان والخير. للصيام فوائد كثيرة سواء كانت صحية أو نفسية. فمن فوائده الصحية تنشيط عمل الجهاز الهضمي في جسم الإنسان وعلاج مشاكله، تنشيط خلايا الدماغ وتحفيزها، يساهم في تخلص من السموم الموجودة في الجسم والأوساخ المتراكمة في الدم، يكون فرصة للابتعاد عن عادات سيئة كالتدخين وغيره. ومن فوائده النفسية يجعل الإنسان يشعر بأن نفسه يتقرب إلى الله سبحانه بالالتزام بالصيام كما أمره، تربية النفس على الإرادة والقوة والتحمل والكرم والعطاء. إذا فعلى كل مسلم ومسلمة استغلال هذا الشهر بقراءة القرآن والمداومة على الاستغفار والتسبيح وصلاة القيام والتصدق وفعل الخيرات وإخراج الزكاة، فالحسنة بأضعافها في أيام هذا الشهر الفضيل. والسلام عليكم. رمضان مبارك سعيد.